إذا شاعر آخر حاضر معنا هو شاعر يمكن أن نقول أنه شاعر متربص. أنتم اللي رايحين ترسموه اليوم وعنده اجتهادات في مجال الشعر. دائما ما نشوفوه وراء الكاميرا هو عضو من أعضاء الجمعية الثقافية بشرح الأندلس. إذا صفقوا على عبد القادر بن دحمان. أنا نعرف كافي. شكرا. والله طلبت كثير باش نشارك في هذا الملتقى وان باش نلقي خوفا من هذا الانقطاع وال الله يسهل قول ما عليك والو من جهه اخرى نظرا للمستوى تاعي اللي نعترف باللي المستوى تاعي مقارنه بالشعراء اللي مروا قدامي واللي ما زالوا يمروا ما نقولش نقول بجد كاين ما نقولش متربص كما قلت لي هذا يشتكي في الشعر القصيدة محاولة شعرية اللي راح نلقيها الآن تختلف ربما على المواضيع اللي جابوها الشعراء من قبل وهي في غرض الغزل اللي ابتعد عليه تقريبا جميع الشعراء ما عليه ولكن هو غرض شعري القصيدة هذه راح تتغزل بالنساء الجزائريات على وجه العموم وما أكثرهن اليوم والله يبارك نقول فيها قصيدة بعنوان أنتي نقول فيها أنتي اللي لهبني منك نشاب شوف لنجال وأنتي اللي شبارك جرح وقلبي محاوى حديد أنتي اللي ملكتيني دون شراء وصرف الأموال وانتي اللي لقاك يساوي عندي مواسم العيد انتي اللي وصافك ما تقتن عدها بتفصال سوى نقول فيك خصايل لنجيبها بتجريد انتي اللي سوالف عندك نحكي ثعاب نطوال لسعود واخلي منهم مرضي كل يوم ويزيد انتي اللي الغرة عندك تمثيل توك تهلال تضوي على الليالي وانا يومي ظلم ونكيد انتي مهنية وانا يا دمعي عليك هالطال يا بنت الكرامة عطفي وعلاش قلبك احكي انتي اللي عيونك سودة في الكبر قلت فنجال من شوفت العيون عيوني ما فارقوا التغريد انتي اللي الحواجب عندك معرقين بكحال قوسين سهمهم سبب لي الهلاك والتمرميد انتي اللي شفارك شفرة ترمي بضرب القتال من قاستو شفرتك يا ولفي ومات ياك شهيد انتي اللي المعطس عندك عصفور في السما جال مع الطيور طار وطير عقلي وشور بعيد انتي اللي خدودك منهم الورد غار وذبال كيما ذبال حالي بكثرة تخمام فيك وسعيد انتي مهنية وانا يا دمعي عليك هالثار يا بنت الكرامة عطفي وعلاش قلبك حقيد انتي المشفاف الحمراء تكوي بحر مشعال اكواتني بنيران هواها قاوية بتسهيد انتي اللي ريق فمك نحكيه شهد العسال لو ذق طعمها عشت حياتي يا العالم سعيد انتي اللي ثغارك جوهر منظوم فيه تعدال سياق صاغهم صاغوا عقلي بالهوى بتشريد انتي اللي الرقبة عندك عراض هام في جبال هايم معاه فكري وقلبي ما فات فيه تكميد انتي اللي بطيبك ومسوك تهيجي العقال اذا نشم عطرك نسكر ونطيح هام دخميد انتي مهنية وانا يا دمعي عليك هالطال يا بنت الكرامة عطفي وعلاش قلبك حكيد انتي اللي بقدك طاولتي اعلام جيش الابطال رايا مشهرة منصورة بجيوش ساعة الكيد انتي اللي بصوتك في الهدرة تنشدي بموال سمريس والبلاب الخمد وببها الصوت الفريد انتي اللي التبسيمة عندك برق في السما شال ضوات على العشيق في ليلة تمزون ريح ورعيد انتي اللي بخبرك بالباقي ما نزيد كم قال اللي خفاه ثوبك بكساوي فاخرة بتفييد انتي اللي اسمك في قلبي مرقوم دايره فال
مهما سمعت ذكر ونقفز ينزاد لي التنهيد. انت مهنيه وانا يا دمعي عليك هالطال، يا بنت الكرامه عطفي وعلاش قلبك حديد. انت اللي سكني جنك راني مريض فهوان، لا طب نافع ولا رقيه لا فادني تشعويد. انت اللي تسالي عن حبي ما كفاكش الحال، فارقت ياك نومي ومن الحرقه داب لي القديد. انت اللي طمعت في جودك جودي بيوم لو صار، ذاك النهار تطفى لي عد قلبي وناور الوقيد. انت فداك روحي وحياتي يا عيون الغزال، موتي حدا قدامك خير من حياتي قرون وبعيد. انت اللي كمال سروري بلقاك يا مدلال، وانت اللي بقربك حياتي نعيشها في تعييد. انت مهنيه وانا يا دمعي عليك هالطال، يا بنت الكرامه عطفي وعلاش قلبك حكيد. هذا اللي شرحته بلساني وفي القريب ما زال، نرجى الله يغفر زلاتي وما نشوف تنكيد. انت اللي في وصفك عبد القادر يصيغ الاقوال، وبهام حاسنك زها بن دحمان به القصيد. انت اللي في وصفك عبد القادر يصيغ الاقوال، وبهام حاسنك زها بن دحمان به القصيد. انهيت حلتي بالصلاه على امام الارسال، شفيعنا في يوم المحشر يفكنا من القيد. نهدي السلام بمسوك الورد قوم في لوح الحال، لشياخنا مهر المعنى والغيد قول للشحيد. شيخي نبينوا في الرساله ما خفاك شهلال، بالواجبان سيد يا سيدي كل منه سيد. يا خالقي سألتك ترحم الوالدين والآل، وجميع من ترحم عليا وقال كان صديق. أنت مهنية وأنا يا دمعي عليك هالطال، يا بنت الكرامة عطفي وعلاش قلبك. خلاص هي بالتصفيقه هذه قطعت تاشيره باش يكونوا وسط الشعراء، وجد روحك في يسار الاختتام كاكي، وجد روحك في صاله الاختتام. ام دوموندي وعليك.